2 ديال المليون على الصباح. هاد المرة ما بقاش بزاف، سير. حنا خاصنا 70 abonnés. ناض واحد نقص. علاش؟ ها هو رجع، ها هو رجع وجاب شي صاحبو معاه. ها هو، صافي صافي صافي. تخيلوا دابا نهار بديت يجي شي واحد يقول لي هاد الهضره، بهاء غيوصل 2 د المليون، والله ما نتيقو، والله ما نتيقو. 2 ديال المليون كي غندير ليها؟ هو راه غادي نتيقو 61، ما بقاش بزاف. هو راه غنتيقو بديك الهبلة ديالي باش تنبدا شي حاجة تنقول صافي الروينه غتولي عندي 5 د المليون، 10 د المليون، 100 مليون في les abonnés، ماشي في الفلوس. غير زعما مع راسي ما تيهمش كيفاش. اصلا انا ما يمكنش نعرف كيفاش. بحال دابا انا ما عارفش كيفاش تا ولا باقي خاصنا 30 واحد. ربي اليوم حاطك هنا، غدا يعليك الفوق. وها عاوتاني بهاء اليوم ربي عطاه شحال من حاجه، غدا يحيدها ليه. 11 واحد. المهم من هادشي كامل، كيف ما كان داكشي اللي كدير، انت كتخدم، انت كتخدمي فقط، داكشي اللي بقى على الله. داكشي اللي بقى ما في يدكش وما في يدكش. ليه؟ فوق فوق فوق، عومت الميت. باقي 4 ديال الناس. واش غادي نوصل ل2 المليون؟ واش؟